فرنسا ليست بخير عسكريا، فلك أن تعلم أن باريس في الأشهر الأخيرة كانت تخسر للغاية في عديد مناطق النفوذ. فهنا في مالي بدأت فرنسا تلم شتات جيشها لتسحبه نحو باريس بعد سنوات من التواجد في تلك المنطقة بهدف محاربة الإرهاب. مع مالي انسحبت فرنسا من كل من بوركينا فاسو وجمهورية إفريقيا الوسطى، ففي الأولى حدث انقلاب عسكري طلب التخلي عنها، وفي بوركينا فاسو انتشرت ميليشيات فاغنر الروسية وسببت أزمة دبلوماسية كبيرة مع باريس. في الواقع فرنسا انسحبت من العديد من المناطق، لكن الجنود المنسحبين ليسوا جميعا من الفرنسيين، ومع هذا هم من الجيش الفرنسي. فكيف ذلك؟ نعم، هم من الجيش الفرنسي لكن ليسوا فرنسيين، بل هم مرتزقة نظاميون كما تسميهم باريس، جنود من مختلف أنحاء العالم لكنهم يقاتلون تحت راية فرنسا، يدافعون عن مصالحها ويتحدثون الفرنسية ويموتون من أجلها، يتركون أهلهم وحياتهم ويتجهون لباريس لخدمتها. هؤلاء هم الفيلق الأجنبي الفرنسي الذي سنروي قصته في هذا الفيديو. أسس لأهداف استعمارية وسار على ذات النهج لسنوات قبل أن يتحول لواحد من أبرز الفرق في الجيش الفرنسي في القرن التاسع عشر، وتحديدا في العام 1831. كانت الإمبراطورية الفرنسية قد توسعت بشكل واضح، وبات من الصعب أن تسيطر على كل المناطق من خلال الجنود الفرنسيين، لذلك قررت فتح باب التطوع فيما أسمته الفيلق الأجنبي، ليدشن بذلك الفيلق المستمر حتى الآن. في البداية تمركز الفيلق الأجنبي الفرنسي فقط في الجزائر، وشارك في جل المعارك العسكرية هناك، وتكون حينها من عشرات الآلاف من الجنود. بعد تجربة الجزائر بات الفيلق يتحرك في كل مكان تتواجد فيه فرنسا، ففي العام 1835 شارك في الحرب الأهلية الإسبانية، ثم شارك في حرب القرم وحرب الاستقلال الإيطالية الثانية، وتوالت الحروب وكان الفيلق متواجدا في معظمها وصولا للحرب العالمية الأولى، حيث تولى الفيلق حينها مهمة القتال في الجبهة الغربية، وترك بصمة قوية هناك وخاض معارك وصفت بالحاسمة. أما في الحرب العالمية الثانية فكان دوره أقل بكثير، كون فرنسا انكسرت سريعا أمام جيش هتلر، حيث شارك في الحملة العسكرية على النرويج وحملة شمال إفريقيا. ومع نهاية تلك الحرب بات الفيلق محط إعجاب الكثير من المقاتلين حول العالم، إذ أصبح يضم مئات الآلاف من المقاتلين الذين توزعهم فرنسا في مختلف أنحاء العالم. وحسب المؤرخين فإن الفيلق وعلى مدار تلك السنوات الطويلة خسر عددا كبيرا من المقاتلين في مختلف الحروب والمعارك، حيث تقدر خسائرهم بأكثر من 40,000 قتيل سقطوا في عديد الحروب القديمة والحديثة، وبعضهم بقي موتهم طي الكتمان. فذلك الفيلق لم تنتهي مهامه بانتهاء الحرب العالمية الثانية، بل شارك في كل الحروب اللاحقة وعلى رأسها حرب الكويت عام 90. وحتى اليوم يوجد مقاتلون منه في منطقة الشرق الأوسط وتحديدا في سوريا، ولكن بعد مرور أكثر من 150 عاما على تأسيسه كيف يبدو وضعه اليوم؟ ومن هم المقاتلون فيه؟ وما هي مهامهم؟ لا تستغرب أبدا إن وجدت مقاتلا عربيا في صفوف ذلك الفيلق، أو حتى أمريكيا هاربا من الولايات المتحدة والتحق بهم. الباب مفتوح للجميع للانضمام لذلك الفيلق، لكن بعد الخضوع للتدريب. فحسب ما يروي أحد المقاتلين في تقرير لفرانس 24 والذي يحمل الجنسية الأمريكية، أن طموحه بأن يكون مقاتلا عسكريا هو من أوصله للفيلق الأجنبي الفرنسي، حيث يملك ذلك المقاتل سوابق جنائية في الولايات المتحدة منعته من الانضمام للجيش هناك، لذلك قرر الانضمام للفيلق الفرنسي ليكون عسكريا أيضا، إذ أن الفيلق لا ينظر للتاريخ الجنائي للمتطوع ولا حتى لعلاقته مع بلده الأم، بل من الضروري أن يكون مقتنعا في الانضمام للفيلق ويريد حقا الدفاع عن مصالح باريس.
عند الانضمام يخضع المتطوع لتدريبات تعتبر من الأقصى في العالم، والتي تعتبر بمثابة اختبار حقيقي لقدرته على التحمل، فإذا اجتازها سيكون ضمن الفيلق، أما إذا فشل لن يكمل معهم. يقبل الفيلق المقاتلين من عمر 17 عاما، ويمنحهم رواتب توصف بالمجزية حاليا، لكن لا يعرف قيمتها الحقيقية. حسب موقع ويكيبيديا، فإن الفيلق اليوم يضم جنودا من 140 دولة. تحتل دول أفريقيا الصدارة، حيث يلجأ الكثير من المهاجرين غير الشرعيين والذين تحط بهم الرحلة في النهاية في فرنسا بالفيلق فرصة للبقاء في البلاد أو العمل تحت رايتها، حيث يمكنهم الانضمام للفيلق بأن يحصلوا على راتب بشكل أساسي، بالإضافة لإمكانية الإقامة في فرنسا في أوقات الإجازات التي تمنح لهم، وقد يسهل عليهم الحصول على الجنسية الفرنسية فيما بعد. لذلك تحول ذلك الفيلق في السنوات الأخيرة إلى محط أنظار المهاجرين، بالإضافة للهاربين من دولهم بسبب قضايا عالقة أو مشاكل قانونية. ففي داخل الفيلق يختار المقاتل اسما وهميا ليتعرف عليه أصدقائه، وتبقى معلوماته الشخصية سرية إلا في حال قبل هو الكشف عنها. كما يتواصل الجنود فيما بينهم باللغة الفرنسية حصرا، ولذلك يبدو الفيلق من الخارج كأنه فرقة من ضمن الجيش الفرنسي ليس إلا. أما عن التدريب والمهام الموكلة لذلك الفيلق، فيقول موقع ليجند ستوريز أن الفيلق أشبه بفرقة كوماندوس خاصة ضمن الجيش الفرنسي، إذ أن البداية في التدريبات البدنية والعسكرية القاسية تتبعه فترة تدريب دقيقة للغاية على طرق اقتحام خطوط العدو وتنفيذ عمليات الاستطلاع قبل أي عملية هجوم من قبل الجيش الفرنسي. كما يدربون بشكل أساسي على الدخول والخروج لمواقع العدو بهدوء تام. لذلك وضمن المعارك التي يتواجدون فيها يعتبر مقاتل الفيلق الأجنبي خط الهجوم الأول للقوات الفرنسية، وتوكل لهم مهام الاستطلاع بشكل كلي. كما يتمتعون بتسليح مميز لا يختلف كثيرا عن تسليح القوات النظامية الفرنسية. تجربة فرنسا مع المتطوعين الأجانب بتلك الطريقة تعتبر نادرة في العالم، فلطالما اعتمدت الجيوش على مرتزقة تدفع لهم المال للقتال معها، لكن ليس تحت جناح الجيش الرسمي للدولة. لكن باريس منحت الرسمية لذلك الفيلق ليبقى تحت سيطرتها، وفي ذات الوقت ليتحرك وفق أوامرها الخاصة دون أي جدال. كما أن الإغراءات التي تقدمها للانضمام له تمنحها فرصة أقوى لدخول دول جديدة، خصوصا أنها لا تخسر أحدا من جنودها في بعض المعارك، وفي ذات الوقت تمتلك خط هجوم متطور ومختلف عن بقية الجيوش. هم في الواقع من المرتزقة لكنهم ليسوا خارج إطار الدولة. وحسب التقارير الفرنسية، فإن بعضا منهم ينتشرون حاليا في سوريا، وتحديدا في قاعدة التنف على الحدود الأردنية التي تتواجد فيها قوات التحالف الدولي. وقد اتخذت فرنسا في السنوات الأخيرة خطوات حازمة للانضمام للفيلق، وذلك بسبب الإقبال الكبير عليه، حيث باتت تفتح فرصة الانضمام مرة واحدة في العام. وقبل الاختبارات البدنية يخضع المتطوع لاختبارات نفسية وذهنية للتأكد من قراره، كما أنها تتعمد في الآونة الأخيرة نشرهم في بعض المناطق الساخنة، وذلك من أجل أن يمتلكوا خبرة أكبر في القتال والاستطلاع ضد العدو. ففي مالي اعتبر الفيلق الأجنبي في ال10 سنوات الماضية رأس الحربة في قتال التنظيمات المتشددة هناك، ودخل معارك وصفت بالأعنف في إفريقيا ضد تنظيم الدولة وغيره من الجماعات. تكسب فرنسا منهم ويكسبونهم أيضا بعض المزايا، لكنهم يبقون في النهاية مرتزقة بعباءة الدولة الفرنسية.